السلام عليكم. اجيو معايا نصايبوا وصفه زوينة ومجربه لاي وحده كتعاني من فقر الدم. ما خليتي ما درتي ليه، هاد الوصفة زوينة ومجربه. المهم الزوينات ديالي، نتمنى البنات اللي طلبوا مني وصفه ديال فقر الدم انا لبيت لكم اختي الطلب ديالكم. شتي راه ما كنبخلش عليكم. شوفي، كتحسي براسك سخفانه، كتنعسي حتى كتعيي، كتنوضي مدقدقه، ما عندكش الجهد، ما عندك السفل، كتوقفي وكتسخفي، شعرك تيطيح، وجهك صفر دابل، هادشي كله راه هو فقر الدم. دوزها عليا انا فاش كنت حامله بناتي توام، دوزها عليا، ما عمرو جاني في حياتي حتى جاني في فترة الحماله، ومن ورا الولادة بقى فيا مده طويلة وانا تنعالج فيه تنعالج فيه تنعالج فيه. الحمد لله دابا عرفتي راه كنت كنوض واقسم بالله ما كنقدرش حتى نوقف في الكوزينة نطيبي شي حاجة خفيفة هكا، كندير كرسي بكثرة السخفه. فقر الدم تيحبس فيك النفس، كتحسي براسك قلبك ما يسكت ليك، كتحسي بيديك ورجليك باردين كيتلجا. المهم والشعر تيطيح وكتولي اختي ما عندكش السفل، وخا ما كديري تتبغي ديري شي حاجة ما كتقدريش. والمهم راه لكل داء دواء، ما غاديش تربعي يديك وتجلسي تتشوفي في راسك تدبلي وكتشرفي بلا وقت. المهم الزوينات ديالي، راه انا عالجتو بزاف ديال الوصفات باش ما نكذبش عليكم، انا نعطيكم هادي وواحد الوصفة اخرى حتى هي غادي نقولها لكم غير بفمي وديروها حتى هي بعويناتكم مغمضين. كتاخذوا ليا شوية ديال العدس احمر، راه بزاف ديال الناس كيسحاب لهم واش هاد العدس احمر غالي، راه هو ما غاليش. بحال الا مشيتي عند العطار قلتي عطيني 2 دراهم ولا 3 راه تيعطيها لك. خدي واحد ربعه ديال العدس احمر، نقيها ومسحيها بشي زويف هكا وكتحمريه على عافية مهيله، ضروري ما تحرقوش، يحمريه. ايوا صافي اختي، هاد الوصفة راه زوينة ومجربه، غير اهم حاجة دومي عليها في هاد رمضان باش ما تشدكش ديك السخفه المهم باش تلقاي شوية الجهد دومي عليها، رائعة. واهم حاجة، اهم حاجة بنينه بنينه بنينه، واحد البنه فيها رائعة. ايوا صافي، هانتوما عندي هنايا الفوه عواد راه كاينه عند العطار مطحونه، ولكن اختي انا ديما تنهرب من داكشي اللي مطحون وتيكون عريان وعامر غبرة وفهمتي. المهم خذوا داكشي يكون هكا ما مطحونش وطحنوه. انا تيعجبني اختي نعذب راسي، ولكن ترى والله العظيم ما تدوش ليا. المهم انا على كل حال خديت شوية باش نوريكم الطريقة ديال هاد الوصفة وصافي. درت هنايا كنقي ديك الفوه، من الاحسن جيبي الفوه، جيبي شي 10 دراهم ديال الفوه وشديها غسليها مزيان ونقيها وديريها تشمش وعاد طحنيها عند العطار حيت صعيبة في الطحين شوية. ايوا صافي، ديك العديسات راه كنحمر فيهم العافية مهيله وصافي. راه جوج مكونات هاد الوصفة وزوينه وساهله مهله، ولا ما نفعتكمش ما تضركمش. والوصفه اللي قلت لكم ديال الوصفة الثانية اللي كنت متبعة لفقر الدم، هي كتاخدي شوية ديال العدس الاحمر كترطبيه في الماء، كتخليه ليلة كاملة حتى تيتنفخ، وكديريه في الخلاط شي 2 معالق هكاك، كتضيفي عليهم بربه، الزبيب، تمر، شوية الكركاع، شوية اللوز، الزبيب وقلت التمر صافي، وكتخلطي داكشي بالماء بارد. واخا المذاق ما تيكونش زوين، تيكون بحال فيه ريحه الدقيق، ولكن تراه واعر، تيعطيكم واحد النضارة، واحد الاشراقه، وكتولي عندك واحد الطاقة زوينة. صافي جربوه. وخدي كبيدات ديال الدجاج عاودي غسليهم هكا مزيان وصوتيهم، راه فنين مع شوية الثومه، شوية الربيع، داكشي. المهم راه زوينين كبيدات ديال الدجاج، راه مفيدين. و les épinards، عديسه، البربه، واخا طحنا غير مع الليمون راه حتى هي زوينة. البربه راه بزاف ديال البنات تقول لك ما كنحملش ريحتها، البربه راه احسن من بزاف ديال الحوايج كنشوف الناس كياكلوهم. بربه زوينة ومفيدة وكتنور لك وجهك. المهم انا طحنت داك سميتو، طحنت داك هذيك الفوه، ما بغاتش تطحن ليا مزيان، طحنتها غير شوية، والعدس راه تيطحن بكل سهولة. صافي المهم هانتوما راه درتو هكا في الخلاط وطحنتو. يعني هادشي ما كياخذش لك حتى نص ساعة كاملة باش تحضريه وديريه في قرعه الزاج وبقاي تستهلكيه يوميا. خدي لك واحد المعلقة كبيرة وتفكريني، راه زوينة هاد الوصفة رائعة. ايوا اختي راه ما كنبخلش عليكم، واخا بت البارح ما ناعسه بالتفيقه قلت نصور لكم هذا الفيديو. والله الا واحد الخلعة البارح خطيرة، والله واحد الاحساس خايب. حنا ماشي كنخافوا من الموت، حنا كاملين غادي نموتوا، ولكن واحد الاحساس خايب والله العظيم. كلشي الناس خرجوا الا انا، كان ولادي ناعسين وكنعس ندى ونور. ايوا اختي تحركت بيا بلاصتي، الله يحد الباس، الله يكتب عندنا مكاتب الخير. الدنيا خدعه وحق الله، سعدات اللي تيدير الخير، وسعدات اللي قلبو زوين، وسعدات اللي تيبي الخير لخوه المسلم. انا بعدا والله ما تنحسد شي حد، وحق الله على قلبي زوين، تنبغي لكلشي الخير اقسم بالله. اي والله يسمح لينا اختي، دازت عليا خلعه. المهم الزوينات ديالي، داك العدس راه بنين، عرفتي راه فيه واحد المذاق رائع، انا كندوق فيه وصافي. كتاخذوا اي ياغورت. عندك تيعجبك انت، سواء طبيعي سواء اي ياغورت كتفضلي نتيا ديري فيه هاد الوصفة زوينة. هاد الياغورت هذا ديال المشماش كيعجبني، وتقدروا تاخذوا اي ياغورت، ماشي ضروري هذا، اي ياغورت سواء مسوس ولا عادي ولا اللي بغيتو. كديروا فيها نتوما كديروا داك العدس، ديروا معلقه كبيرة، انا درت هنا جوج معالق صغار عامرين يعني معلقه كبيرة صافي. ودرت شوية ديال الفواح حيت ما طحناتش ليا مزيان، حيت الطحانه خرجت عليها اختي، راه طحنت فيها شي حوايج قاصحين وحفات ليا صافي. المهم تيدي ديك الفوه عند العطار وطحنيها مزيان حتى تولي غبرة، وغربليها وخلطيها هي وهداك العدس في قرعه الزاج، وبقاي تستهلكيهم اختي الا كان فيك فقر الدم حاد في الصباح وفي الليل. وفي رمضان عاودي ديريها عند الفطور وعند السحور، تفكريني رائعة. راه فقر الدم راه ما تيخليش عندك لا نضاره لا شعر لا جهد لا حتى حاجة، راه ماشي زوين صافي. هانتوما راه خلطتها وكتجي بنينه بنينه بنينه، راه كليتها كاملة نيت انا، راه قتلتني الخلعة البارح، انا تنحس بالسخفه. المهم اختي الله يكتب لنا ما كاتب الخير، والله الا دابا جالسة وخايفة. حنا شوفوا هذاك الموت راه ما كنا عادي نموت، ولكن ديك الخوف سبحان الله تيكون في الانسان، خصوصا انا جيت في ال quatrième، الناس دغيا تيهربوا، انا خصني جار ومجرور الا بغيت نهرب. ايوا المهم عرفتي واحد البنه راه واعرة، وحق الله غادي تعجبكم هاد الوصفة الا جربتوها صافي. وصفه ساهله وبنينه، كتاخدي ربعه العدس كتحمريها وطحنيها، ديريها في قرعه الزاج، كدوزي لديك الفوه 10 دراهم، كتنقيها مزيان وطحنيها مزيان عند العطار ولا في الطحانه اللي كنطحن لك، وغربليها وضيفيها فوق هذاك العدس، وكتخلطيهم بجوج في قرعه، وكتبقاي تستهلكيهم في ياغورت، بديريهم في حليبه، ديريهم درتي شي فلو بديريهم، المهم كوليهم رائعين. وديروا داك العصير حتى هو راه زوين اللي قلت لكم غير بفمي وصافي. لحت 50 درهم في الحصاله، لوحي اختي اللي كان عندك، واللي تيعجبها المحتوى ديالي مرحبا والسلف مرحبا، واللي ما تيعجبهاش ما كاينلاش تفرج فيا وتفقس راسها، حيت اختي راه كاين واحد النوع وحق الله الا تيكرهك وما تيحملش فيك الشوفه، واخا ما تيعرفكش كي دايرة. المهم هذا هو المحتوى ديالي، ما تنقولش لك شي حاجة اللي نقول لك اجي تفرجي فيا بزاف. المهم هذوك المسمومات والزوينات ديالي اللي كيبغيو ليا الخير وداكشي، راه تنحبكم ولا كنبغي الخير كلشي، ما تنحقد على حتى حد، انا سريعة الغضب ولكن ترى تنسامح، واللي بغا يدير في هذا الوقت شي حاجة يدير غير الخير، حيت الدنيا خدعه، اقسم بالله الدنيا خدعه، في واحد اللحظة تتكون غادي ها تتولي غادي. هادشي اللي كاين الزوينات ديالي، وكل واحد ربي تيخلصو على قد نيتو. وجربوا هاد الوصفة راه فنه فنه، ولا ديما تنبارطاجي معكم داكشي اللي مجرب، انا كليتها كاملة بنينه ما كرهتش شي وحده اخرى. يلا بالسلامة عليكم، bye bye، حتى الفيديو جديد، ديروا like.